الفترة الأخيرة أطلقت معظم البنوك المصرية تحذير شديد اللهجة بخصوص سرقة الحسابات البنكية. تعالوا بينا نعرف إيه اللي حصل وإيه سبب التحذير ده وليه البنوك بتبعت الرسائل دي في الفترة الأخيرة. يلا بينا نعرف كافة التفاصيل بعد الانترو. طبعا في الفترة الأخيرة معظم البنوك بعتت رسائل للعملاء بتوعها إن خلي بالك ما تديش معلوماتك لأي حد يسألك عليه. طب إيه سبب الموضوع ده؟ طبعا يا جماعة إحنا كلنا عارفين إن حصلت مشاكل في الفترة الأخيرة، إن ممكن حد مثلا يتصل بيك يقول لك هل أنت فلان الفلاني؟ طيب عايزين مثلا نعرف رقم الكريدت كارد بتاعك عشان إحنا بنحدث البيانات، أو عايزين نعرف رقم اللي هو السي سي في كود اللي هو الرقم اللي عمرك ما بتديه لحد. ودايما اقول لكم في الفيديوهات اوعوا تدوه لحد، لكن احنا عارفين كويس جدا واي حد فاهم في الموضوع ده كويس يعرف ان البنك مستحيل هيتصل بيك يطلب منك المعلومات دي، لانها اصلا عنده. الحاله الوحيده ان البنك يتاكد منك المعلومات دي ان انت اصلا تبقى متصل بيه على خدمه العملاء، فهو يحاول يستعلم منك على شويه معلومات عشان يتاكد ان انت فعلا صاحب الحساب. يعني مثلا انت ممكن تتصل بخدمه العملاء تسالهم على حاجه فيطلب مثلا منك اخر 4 ارقام في البطاقه، يطلب منك اخر 4 ارقام في الكارد بتاعك سواء فيزا او ماستر. عمره ما هيطلب السي في في كود يعني في كل الاحوال سواء انت اتصلت ولا هو اتصل. فخلينا متفقين ان البنوك عمرها ما بتتصل بالعملاء بتاعتها تستعلم منها ولا انت ايه رايك ولا معرفش ايه، لا طبعا. ولو انت جاتلك مكالمه زي دي اوعى تدي معلومات لاي حد ايا كان، وحاول لو انت شاكك مثلا يعني مش متاكد بنسبه كبيره ان الشخص ده فعلا هل هو حرامي او نصاب، حاول تتوجه لاقرب فرع او الفرع اللي انت بتتعامل معاه وتستعلم من خدمه العملاء هل فعلا هم اتصلوا. وبالتاكيد يا جماعه بنسبه 100% ان هم مش بيتصلوا بحد، لكن في الحقيقه ان دول بعض النصابين اللي انتشروا في الفتره الاخيره اللي بيحاولوا يسرقوا معلومات عن الناس ويسرقوا حساباتهم البنكيه. انتوا عارفين ان لو تمت سرقه الفيزا كارد او اي ارقام خاصه بيك ساعتها ممكن تتم معاملات خاصة بيك، وطبعا هتبعت لك رسائل على الموبايل ان تمت المعاملات دي. فحاول في الحال تتصل بالخط الساخن بتاع البنك وتوقف التعامل بالفيزا دي فورا عشان تقلل خسارتك. وطبعا هتتعلم بعد كده ان انت ما تديش اي معلومات لاي حد، لكن في حالة ان البنك عايز منك حاجة حاول ان ده يبقى من خلال زيارتك لخدمة العملاء او من خلال ان انت اصلا اتصلت بيهم فهم طلبوا منك المعلومات دي. في حوادث شهيرة حصلت لناس اتسرقت حساباتها وفلوسها بسبب ان ناس اتصلوا عليهم وقالوا لهم احنا بنحدث البيانات عايزين شويه بيانات. الله اعلم جابوا ارقام تليفوناتهم منين، لكن الاكيد ان احنا لازم نوعي الناس ونفهمهم ازاي يحموا نفسهم. وحتى لو انت ليك حد من قرايبك كبير في السن او مش فاهم ان البنك عمره ما بيتصل بحد لكن انت اللي بتتصل بيه او بتزوره، حاول توعيه ان اوعى يدي ارقام خاصه بيه سواء ارقام بطاقه او رقم عيد ميلاد او انتهاء البطاقه الفيزا او ارقام الفيزا او طبعا الرقم اللي في ظهر الفيزا. اوعى تدي بياناتك لحد وتوعي كل اللي حواليك، لان انتشرت في الفتره الاخيره حوادث السرقه اللي من النوع ده. هتلاقوا في حرف الاي فوق سلسله كامله عن البنوك الالكترونيه، ادخلوا بصوا عليها. ولو اول مره تزورونا في القناه ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب ولايك للفيديو. طبعا انا في الفيديو ده حاولت اوصل لكم المعلومه بمنتهى البساطه، لكن طبعا ربنا يحمي الجميع وربنا يجازي اي حد بيحاول اذيه التاني. شكرا جدا يا جماعه على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.